الوسواس عذبك في حياتك، غنعطيك الحل ديال الوسواس. شنو السبب ديال الوسواس وشنو الحل ديال الوسواس؟ السبب ديال الوسواس هو الشيطان. السبب ديال الوسواس هو التوقعات السلبية. السبب ديال الوسواس هو الكمالية. السبب ديال الوسواس هو الإدمان على التكرار، يعني الحاجة كتبقى تعاودها بزاف ديال المرات. الحل ديال الوسواس هو كتحبس الوسواس ديال الشيطان. اي فكرة خايبة هذيك راه ديال الشيطان. مع تجيك فكرة خايبة في دماغك خاصك تحبسها. الحل ديال الوسواس وخاصك تحبس التوقعات السلبية. خاصك دير توقعات سلبية وتوقعات ايجابية باش الدماغ ديالك يرتاح. الحل ديال الوسواس وخاصك تحبس الكماليه. الكماليه هي كترفض دير اغلاط وكترفض الناس يديروا معك اغلاط. خاصك تقبل الاغلاط ديالك وتقبل الاغلاط ديال الناس باش العقل ديالك يرتاح. الحل ديال الوسواس وخاصك تحبس الادمان على التكرار. الا كنتي الحاجة كتعاودها 10 ديال المرات خاصك تولي تعاودها غير 8 ديال المرات، شوية عاوتاني غتولي تعاودها غير 6 ديال المرات. كتنقص التكرار بالتدريج باش ما تبقاش معذب مع التكرار. الا كنتي كتخاف من الموت خاصك تقبل الموت باش الدماغ ديالك يرتاح. الا كنتي كتسكن بوحدك وكتخاف من الشفاره ولا كتخاف شي واحد يدخل عليك خاصك تعلق بالله وتقول الله معايا، الله غادي يحميني. الا كان عندك الوسواس ديال الوضوء قول الله غادي يسمح ليا الا غلطت في الوضوء.